بسم الله الرحمن الرحيم. السلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا اليوم بخير. اليوم جيتكم بجديد قضيان السوق وحال الكوزينة. جبت قضيت خضرة، لازم الخضرة هي الاولى، نبداو بالخضره هي الاولى. شوية سلق، شوية تينه، بطاطا كي نجيب بزاف، يعني هي والبصله نجيب بزاف. هي البصله، تفاح، هي قرنون وطماطم ودجاجه بعد نخدمها دجاجه. وجبت ثاني واش يا ربي، جبت بسباس هاولي بصح ما هزوليش ال potager تاعي شوية صغير، بسباس والزروديه. الجريوات ما جبتش، ما بقاليش شوية ما دايرين، ما جبتش. نبدا نمسح الطماطم، نهبط هادو برك، نبدا نمسح في الطماطم تاعي. déjà مسحتهم، نهبط هادو البطاطا باش نحطها في السلة تاعها، فيها البصله هنا. نبدا نمسح الطماطم. مسحوا الطماطم حبايبي وعزازي، على بالي كتمسحوهم، مسحوهم خاطر يجيو بزاف مغبرين من برا. ودائما خليو اللي طايبين جبدوهم في جهة باش تستعملوهم ما يفسدولكمش، والله خدموهم وخبيوهم. هادو شوية يابسين نردهم منا، هادو يابسين، هادو طريين نخليهم هما في الدخلة، ما نجيبش بزاف. هنا عندنا مناسبة نقدر نهزها باش ندير. نزيد نجيب تشينه، نمسح ونحط هنايا. طلع تشينه ديال المرة شوية عيانه، صغيرونه جي. شوف كنت انا كاع رجعت شفتها، نغسلها نرجع. توسخت كامل خاطر كامل الخضرة الايامات غبرة، زيد الشتا ما كانش، يعني ناض هذاك الريح دار حال، الشتا ما صبتش، بختها هكذي ما نكمل التشينه تاعي نكملها كامل. ستفت الخضرة تاعي، ها حطيت التشينه هنايا، حطيت التفاح والبصله هنا، زرتهم في هادو les boîtes تاعي تاع هنايا، البطاطا نخبيهم بقات. شوطت الدجاجة تاعي، شوطتها حطيتها على النار، شوطتها انا شتي شوطها هكذي، درك نحكها بالملح وشوية خل ونغسلها لها مليح، ومن بعد نرش عليها شوية ملح كي نحطها تقطر لي، كي تخلص نحطها بشوية، نرش عليها شوية ملح، شوية كركم، شوية زنجبيل. اللي مخبيتها نخبيها في ال congélateur، اللي حابة نطيب بها نخليها. نحيو مارس منها درك كنقسموها. وهذا السلق تاعي نمسوق ليه كيما هكذا مع قطرة شوية جان ملح شوية خل باش نحالو هذيك الحشرات مرة اللي فيه، نخليه ساعة ولا ساعتين ويشرب هكا كيما même كي تحطو في الماء يزيد يرجع اللون تاعو مليح. هذه هي الاخر تاعي كي نجيب الصوب، كي نخلص من الدجاجة ونخدمها هذه كامل، تعرف تخلي لنا حوايجنا فيهم كامل الريحة، نروحو نطلقوا علينا حتى الدويشه هكذي الله الله عليها، باه نخفافو شوية ونرجعو نتغداو ولا نتعشاو. المهم الشغل تاعك كاين اللي تبدا به الصباح، كاين اللي العشية، كل واحد واش كيخرج عليه. تخلصوا خدمتكم دوشوا ترتاحوا، هذاك التعب كامل يروح عليكم. برك نكمل الشقايه ونرجع. ها الخضرة تاعي نستفها بهادو les étagères اللي نديرتهم انا، بطاطا نحيت منها شوية ثقيلة، البصله ثاني. وهادو les étagères ملاح بصح فيهم défaut باه ما تغلطوش كيما انا وتشريوهم. عجبوني درك تاع الحديد، ما راحش نشريهم يعني، بصح عجبوني. ندمت على حاجة اني شريتهم، عندهم مرود، ها مرود تاعهم، شتو مرود تاعهم، الروضة تاعهم كانوا غاية على الاول. كي نجي نسيق نجبدهم، كي نجيب الاخر نبعدهم من بلاصة، هاد وصلتي وحده كما قالوا لي تاع النيلو شغل هما ماشي شوية fragile تاع الحديد. هذا هو، نحيتهم نوت انا نحيتهم، خليتها هكذا في الارض، حطيتهم هكذا هنايا. بلاصة هكذا طول حط فيها، ما كيبدلش ساعة ساعه. انا عندي شوية ضيق في الكوزينه، ماشي واسعه، ساعة نجبدها منا، ساعة نجبدها منا، نوصلها للكرع تاعها ديك الروضة على هذه. بصح هما ما شاء الله ملاح، même جاو يجيو باهين هكذا في الكوزينه. ها كيف تاعهم، كي تجي تجبد الحاجة تلقاها مستفه، فوق حطاتهم من تحت، تحطيو يهزو. هاي الدجاجة تاعي خدمتها، قطعتها مهرس، اللي كبار نخليهم كاش ما ندير بهم طاكو، الشاورما، كاسكروطات، هادو الدراري يشتيو، هادو الشربه، هادو كاش شخشوخه، كاش بربوشه، نقسمهم هكذا انا ولادي. سبع ما بناتي ما يشتيوش لا جنحه، هذا ندير بهم الشربه، نحاول نتفوهم كامل، نحي منهم هذوك الشومي باه ياكلوهم. شتيو الاغلبية يعني السلسلة تاع الدجاج سكالوب هذا خلاص. دجاج لا قليتو لهم، درتهم كاش عفسات تاع كراطه، طاكو، الشاورما، ياكلوه بهم باللحم، لا عاد تاع الطياب ولا ما عندهم حاجة فيه. وهذه كبده تاع الدجاج نحيتها، نخدم بها اغلبيه، تلقاني نخدم بها la purée، ملي نزيد لها شوية صدر تاع الدجاج وانا نديرها نغطيها parce que واش يدير صافا. وهذه ثاني نغطيها ونخليها تقطر مليح مليح حتى تقطر، ما نحطولهاش الملح درك الخل، خاطر يهبط مع هذاك الماء، خليها حتى تقطر كامل وهذاك ما يبقى فيها والو. نحط لها شوية ملح، شوية زنجبيل، شوية كركم، شوية فلفل كحل، اغلبية ما نحطوش، يعني لا عندكم حطوه، وخبيو اللي تخبيو وكلوا اللي تاكلوا. هذا هو لازم تكون عندك يعني. وهاد اليوم الدجاجة طاح راه في 36 كيلو اليوم، déjà كي جبتو انا قالوا لي 36. ها العبد ثاني يمشي يقدر يجيبو كما كيقولوا الناس زمان. نجيبو بطاطا تاعنا نقشروها، ندير معكم purée سهلة في ال morceau تاع الكبده فيها دجاج، وانا درت حاجة بسيطة سهلة. نديها نغسلها، نجيب القدرة تاعي، هذه القدرة نحبها انا، هي عندها قريب 14 سنة هي عندي، مازالت لحد الان ما شاء الله عليها، ما تلصق ما تدير، واش نطيب فيها. نحط البطاطا تاعنا هذيك الواحد باش يقطع هكذا باه تزرب طيب. نحطوا لها الماء، نزيدوا لها شوية كركم باه تبدلنا شوية اللون الكركم. طيب شوية ملح، الملح خليوه حتى يغلي ونحطوا لها الملح باه تزرب تغلي لنا. كي تحطي الملح ما تزربش يغلي الماء. قصوا اللحيمه تاعنا، نحيو لهم هذولا، قصوهم صغيرين، كل واحد يحاول كل مرة ما واش يلقى هكذي حاجة يطبقها، يدير بها حاجة مليحة هكذي، ماشي دايما لازم اللحم الدجاج، قدر morceau صغير تخدمي به، تخدمي به حوايج خلاف. كل مرة اللي عديت كراطه تاع الشيفلور وبقى لي منه شوية، زيد دير سكراطه خلاف، طبقتها جات بنينه. شوفوا لي الفيديوهات تاعي اللي كبدا، حاولوا نجيبو مقلة، نحطو شوية فيها الزيت ونزيد لها زيت الزيتونه، نحطوه، نبداو بالسكالوب هذاك اللي نحطوه الكبده. شوية كركم، شوية كمون، شوية ملح، نحطو شوية دبشه ولا معدنوس عندكم، نديرلها صوص طوماط. وخدمتهم تاع البيتزا كنخدمهم فيهم شوية برك نصبها. هاي البطاطا تاعنا وجدات، ندير لها شوية حليب، شوية فرماج، شوية زيت زيتونه، لا زبدة، شوية ملح، حتى شوية مسوس، زدت لها شوية الملح. نشوف شنو المرميطه اللي منا ولا الطاوه. هادي درت شوية عدس، كاين بنتي اللي ما كتاكلش. ورانا وجدنا الغدا تاعنا، راني نسربي فيه بناتي déjà جاو، كل وحده حط لها وحدها، نحط لها واش كتب ربي من تاع الكبده هذيك. هذا هو روتيني اليومي تاع غدا، قش، حوايج، ماعن. ومع على بالكم كي يكون عندك السوق هذاك النهار تكون الكوزينة تاعك مقلبه كامل. المهم رانا كملنا، ما تنسونيش بهذاك ال j'aime حبيباتي، فضلا وليس امرا، هذاك هو ال j'aime اللي يطلع لي les vidéos تاعي. تفكروني حبيباتي دعوة خير، وربي يعطيكم صحتكم ويخلي لكم وليداتكم وميماتكم، ربي يكون معاكم، وربي يتقبل منكم صيامكم هذه الايام تاع شعبان، ايام البيض. ربي يتقبل منا ومنكم سائر الاعمال. ما تنسونيش بنات دعوة خير، نتلاقاو في فيديوهات اخرى. نحبكم بزاف، توحشكم، مع السلامة.